السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي لو رويوم دو فوكون. اليوم جيتكم بوصفة هايلة وسهلة وشابة بزاف اللي هي لي سيجار. هادو لي سيجار محبوب الجماهير، هادو فريمون يجو شابين بزاف. تبعوا معايا لا روسيت دو ديبي جوسكا لا فان، ما تندموش عليها باسكو هاد لو غاتو فريمون يجي بنين وهايل وهمي ويعمر العين وكل شيء. دروك انا قبل ما نبدا لا غوسيت تاعي تاع لاباط غادي نبدا بلا غاناش. لا غاناش هي لي تجي على الانتيريور دي سيجار تاوعي. بون شنسحق في هاد الوصفه؟ عندي هنايا راني مذوبه شوكولا بيضاء او بان ماري 300 غرام دو شوكولا بلون. انا الشوكولا نستعمله دادا، دونك راني مذوباته او بان ماري. سي بون. نزيد عليها كاس موان ان دوا تاع نوات كوكو. شوا هاد النوات كوكو ماشي نوات كوكو داك الغليظ، هذا نوات كوكو بودر. اذا ما عندكمش نوات كوكو بودر طحنوا هذاك الغليظ اللي عندكم. فوالا هذا فريمون يعاونكم في الخدمه غايه. هذه كاس موان ان دوا تاع شونتيي. شونتيي اللي نستعملها انا كريستال. هذا نص كاس تاع نيسلي بلون، ها هو النيسلي انا اللي نستعمله. وهنا نسحق كريم ليكيد هوبلا. هذه سون كريم ليكيد فخواد. هذه 100 غرام تاع كريم ليكيد هوبلا بارده. نزيد عليها 100 غرام تاع كريم ليكيد شود. ها هي انا الكريم ليكيد اللي نستعملها هوبلا فريمون يا با ميو. هذه الي طوب نستعملها في كل سوا الحلويات سوا لي صالي. فوالا غادي نبدو على بركه الله. بسم الله. دونك انايا راني ذوبت شوكولا او بان ماري. فوالا نزيد عليها. دونك فوالا انا جو بريفير نذوب الشوكولا بلون. دونك غادي نزيد لا كريم ليكيد تاعي شود. فوالا ونخلط. فوالا هنا بعد ما دخلت كاع لا كريم ليكيد الشوكولا فوالا كي ولات لي. هنا دخلت غير اون بارتي 100 غرام دو كريم ليكيد شود. دركا نزيد نكمل الوصفه تاعنا. نزيد المكونات تاوعي. عندي لو نيسلي بلون. فوالا بون هذا شويه راه بارد سي بوغ سا ما هودناش رابيدمون. فوالا راني درت النيسلي ثاني نخلط من زوج كاع مع بعض. فوالا دخلوه مليح مع الشوكولا ولا كريم ليكيد شود. دونك فوالا دروك نزيد لو نوات كوكو. هذا نوات كوكو بودر. فوالا ونزيد لا شونتيي تاعي بودر. نخلطو كاع الخليط مع بعض. فوالا فوالا راني دخلت الخليط تاعي غايه. خلطت كاع المكونات. غادي نزيد لا كريم ليكيد بارده تاعي 100 غرام تاع كريم ليكيد فخواد. فوالا هذا الابن تاعي راه لحن لكم غايه لا غاناش باش هكا تخرج لكم شابه. فوالا فوالا القوام تاع لا غاناش تاعي بعد ما مزجت كاع العناصر مع بعض كاع المكونات مع بعض. فوالا دونك دروك نغلفها او كونتاكت ونديرها في الفريجيدير تبرد توت اون نوي. على بها بديت دو بريفيرونس تبدو بلا غاناش تاعكم باسكو الا تبرد في البراد ليله كامله. بون فوالا بعد ما غلفت لا غاناش تاعي او كونتاكت راها عاده طريه. دونك سي بوغ سا نديروها تبرد باش تشد روحها ونكونوا وجدنا لي سيجار تاعنا ونعمروهم. فوالا دونك انا غادي نديرها تبرد في الفريجيدير اون نوي. دونك نتلاقوا في لا دوزيام بارتي تاع لا فيديو تاعنا. بون دروك نكملوا ليطاب الثانيه تاع لي سيجار تاعنا. رانا ليطاب الاولى درنا لا غاناش. دروك ليطاب الزوجه اللي هي لاباط.
هنايا شنو نسحقو في لاباط 325 غرام دو بور غامولي. انا الدهان اللي نستعمله هو صول. نسحقو 2 حبات بيض. هنا نص كاس زيت، ها هو الكاس اللي نعبر به. وهنايا نسحقو 3 كاع تاع سكر غلاس. مون سكر غلاس لا مارك انا اللي نستعملها، انا نشري تاع 3 كيلو، مانيش عارفه لا مارك شهيه، كاين عده انواع كيما تبغوا ديروا. انا اللي نستعملها نستعمل لو غران فورما. وهنا عندنا الفارينه، راها هنايا 300 غرام دو فارين. دروك نبدا العمل تاعي، نبرونشي البيتران تاعي. بسم الله. بون هاني برونشيت البيتران تاعي كيما العاده، تقدروا تستعملوا يديكم لو فوي لو باتور كيما تحبوا، ماشي مشكل اللي عندكم خدموا بها. دونك هنايا عندي الدهان غادي نزيد عليه سكر غلاس. دونك شفت لكم لا مارك تاع السكر غلاس، انا نستعمل تاع 3 كيلو الاصفر سموه. دونك نزيد البيض 2 بيضات، نزيد نص كاس زيت اللي نستعمله اليو، نزيدو مغرف صغيره تاع لافاني، ونزيدو اون بانسي دو سيل. لو سيل انايا نديره في الجنب ماشي فوق لافاني. فوالا درك نخلط كاع المقادير مع بعض. هيا بسم الله. نقعد نزيد الفارينه بشويه بشويه حتى تنشف لي لاباط، وما يليقش نشوها بزاف باش تجيناش يابسه. دونك انايا الفارينه نستعمل سفينه. شوفوا نتوما عينكم ميزانكم، توجور نقول لكم ما يليقش نشفوا لاباط بزاف باش ما تخرجش يابسه. فوالا كل واحد ولا فارين اللي عنده، انايا نستعمل سفينه. دونك غادي ناجوتي لا فارين دروك. دونك فوالا اجوتيت لا فارين. كي تبدا تتلم لي لاباط نحبس. بون فوالا العجينه تاعي بعد ما تلمات فريمون جات خفيفه بزاف. انا في 325 غرام دو بور جاتني 700 غرام دو فارين. دونك كل واحد والعبار بلوس او موان. غادي ندير لكم الوصفه في صندوق الوصف. دونك هذه هي. شوفوا كي تقدبوا هكا اون بول تقعد ماليابل، كلي تتلم لكم غايه، تحسوها خفيفه. كون تشوفوها باللي كيفاش تعرفوا باللي راها ناشفه، تقعد تتشقق ما تتلم لكمش، تقعد غير هكا مشقه، هذيك تكونوا كثرتوا لا فارين. دونك اسيو باش ما تكثروش لا فارين، باش لا بات تاعكم تعاونكم في الخدمه وفي الطياب ثاني تجيكم طريه تجيكم هشيشه. فهمتوا؟ دونك انا غادي نشعل الكوشه تاعي، نخلي لا بات تاعي ترتاح شويه. لو طون لي نشعل الكوشه نحميها ونبدو لو طرافاي تاعنا. نوجد لي بلاطو واللي مول تاع السيجار. دونك تابعوا معايا. دونك هنا راني وجدت لو بلاطو تاعي، راني درت لو بابي كويسون هذا نطيبوا عليه. دونك ها هما لي مول تاع السيجار تاعي، كاين هذا وهذاك اللي هادو كاع دي مولا سيجار شوا غير في لا لونغور. هذاك تشوفوا بلي هذا شوفوا هذا كبير على هذا، بصح شوا حنا غادي نستعملوا هذا وهذا. شوا نسيو الحبات تكون قد كاع الحبات يكونوا قد. فوالا غادي نستعمل كاع هادو. فوالا لاباط تاعنا نسحقوا هاد الغولات والوريق بيان سور، ونسحقوا هذا باش نديروا فيه لاباط. هذا يعاوننا في الخدمه باش تجينا لاباط كاع كيف يكونوا كاع هوموجين، كاع الحبات قد ماشي واحده غليظه على الاخرى. دونك نبداو العمل تاعنا. بسم الله. بون فوالا نبداو العمل تاعنا. فوالا انا ديت قطعه من لاباط تاعي، هذه يعاونني في الخدمه بزاف باش تجينا كيما قلت لكم لاباط ريغوليير. دونك كيما هاك غادي نوريكم حبه ولا زوج. يفو سابليكي وصاي نتوما ديروا عليكم باش تخرج لكم الحبه هذيك هي. فوالا فوالا كيما هكا راني نقطع هادو لي بور. الحبه شوفوا انا شحال راني باغيه 7 سنتيمتر 5 سنتيمتر. ديروا حسابكم باللي كي تدخل للكوشه لاباط غادي تزيد تنتفخ شويه. دونك هذيك هي نتوما ديروا حسابكم.
مهم نتوما ديروا اللي عليكم، يفو سابليكي وصاي. هذه هي فوالا. دونك غادي نقدر امول هذا امول فوالا هذا الاخر. دونك نديرو كيما هكا، هذا يعاوننا في الخدمه فوالا كيما هكا، نروليوها هكا فوالا هكا ونقطعوه هنا هكا فوالا. وهكا نديرو حربوش هكا غير بشويه ونقلعو الزوائد دو تيل سورت اسكو لا ميم ديمونسيون هادي نديروها في كامل الحبات باش يجونا كامل قد. دونك فوالا هاني نقلع الحواف الزوائد هكا. دونك فوالا نقلعو هادو الزوائد منا هكا الى تكون لا فينيسيون مليحه و سابليكي. ونزيدو ندورو هكا ونقلعو منا لو بو فوالا فوالا. لاباط راها شابه الا تكون خفيفه باش تعاونكم في الخدمه. دونك فوالا نسقدوها هكا. ها هي الحبه الاولى غادي نحطها في لو بلاطو، نزيد لكم الحبه الثانيه ونكمل كامل الحبات تاعي. دونك فوالا ديروا هكا لا ميم ميثود هكا ودوروا، هذا يعاونكم بزاف في الخدمه فوالا هكا. ونقطعوه هنا نقطعوه هكا فوالا. هيا ونرولوه هكا هيا ونقلعو الزوائد تاعنا هكا فهمتوا باش الحبه تجينا ريغولير. فوالا نقلعو الطرف الاخر هيا هكا فوالا. كون قيس هادي على هادي الحبه تجيني قد الاخرى فوالا. دونك انا نكمل كامل الحبات تاعي ونلتقى فيما بعد. بون هنا بعد ما كملت صنيوه تاع لي سيجار غادي ندخلهم للكوشه ونلتقي فيما بعد. دونك فوالا راني خرجت لي سيجار تاعي من الكوشه فوالا كي طابو فوالا شابين. خلوهم يبردوا ونديمولوهم نديمولوهم فوالا. بون فوالا بعد ما لي سيجار خليتهم يبردوا غادي نديمو ليهم. نجو اون بينس هنا في هذه الفتحه تاع لو سيجار تاع الحديد لو مول ا سيجار ندركو هكا ونجبدو ديليكاتمون السيجار تاعنا باش ما يتفتتناش فوالا وما يجو خفاف يلقى غير بشويه تعفوهم داكوغ. نزيد لكم حبه دونك فوالا هنايا نجو اون بينس في هذه لوفيرتور تاع لو مول ا سيجار بالك راكم تشوفوها فوالا اون بينس غير ديليكاتمون ونجبدو فوالا لو سيجار تاعنا كي جا من الداخل يجي فريمون خفيف. دونك انا نكمل كامل الحبات تاعي ونتلاقى بور لا سويت تاع لا فيديو. بون هنا بعد ما جبت لا غاناش تاعي من الفريجيدير فوالا ها بارده. دونك نديرها في لي بوش جوطابل ونباشر بالعمل باش نعمر لي سيجار تاعي. تابعوا معايا. بون هنا عمرت لا غاناش تاعي في لي بوش جوطابل. دونك غادي ندير لكم وحده دروك ولا زوج. دونك شوفوا لو فون تاعي كي راح غادي ندخل هذه لا بوش داخل فيه كلي ونقعد ندرك جابوي ها هي خرجت لي منها شفتوا. نزيدو نقلبو منها هيا فوالا لو فون تاعي كي جا. دونك هذه نمسحها هاك فوالا كي جات. نزيدكم وحده فوالا لا دوزيام تقعد كلي تخرج لكم لا كريم. نزيدو منها هكا فوالا الحبه كي جاتنا. دونك انا نكمل كامل الحبات تاعي ونتلاقاو بور لو غلاصاج.
بون انا ذوبت الشوكولا تاعي او بين ماغي باش نديرو الكلاصاج تاع لي سيغار تاعنا. بون انا استعملت هذه الشوكولا دادا، فوالا استعملت هذه. دروك غادي نزيد لها شويه زيت كما قلت لكم باش تقعد لنا الشوكولا تاعنا طريه كي ناكلوها. فوالا غير بشويه وخلطوا عينكم ميزانكم. انا درت قيس 2 كويار سوب تاع زيت. فوالا بون نوريكم نقلاصو وحده ولا زوج تاع لي سيكا. فوالا نكتبوا الحبه هنايا قلت لكم توجور بابي كويسون يعاونكم في الخدمه. ايوا نجرو كلي نمسحوا السطح تاعها. نزيد لكم الحبه الثانيه. فوالا نجيبوها هاك ونجرو. دونك انا نكمل كامل الحبه تاعي ونلتقى فيما بعد. بون هنا نكملوا لا فينيسيون تاعنا اللي هي تري امبورطونط. il faut toujours s'appliquer في لا فينيسيون. بون هنا عندي شويه بيستاش وعندي هذه عمرتها بالشوكولا بلون اللي غلاسينا به لي سيغار. دونك غادي نديكوري لكم حبه ونديرو هكا بيستاشيت هنا. يبقى التزيين اختياري. نزيد لكم حبه فوالا. دونك فوالا نكمل كامل الحبات تاعي ونلتقى فيما بعد. بون هنا بعد ما كملت كامل الحبات تاعي غادي نكملوا لا فينيسيون. غادي نستعمل هاد الفينات وهاد لي كيسات تاع لي سيغار ونسحق هاد لا بواط تاع 36 سنتيمتر. انا نكمل كامل الحبات تاعي ونتلاقوا في لا فين تاع لا فيديو. بون رانا وصلنا لنهايه الفيديو. ها هما لي سيغار تاعي كيفاش جاوني. فوالا donc je voulais revenir في le début تاع la vidéo pour le beurre قلت لكم 325 غرام غلط. انايا درت 375 غرام دو beurre. donc voilà باش نريكتيفوها. سمنتوما انايا في 375 غرام جاتني قريب 2 كيلو 500 تاع سيغال. بصح نتوما قسموا لي كونتيتي ان 3 ديروا 125 غرام دو beurre في حبه بيض. هذه هي تجيكم واحد 1 كيلو تاع سيغار. فوالا دونك نتمنى تجربوا هذه الوصفه. دوك نكتب لكم الوصفه في صندوق الوصف ومادابيا تسيوها باسكو فريمون يجو بنان بزاف وخفيف بزاف وهشاش بزاف. دونك فوالا بون فوالا قسمت لكم الحبه اون دو. شوفوا ديك لا غاناش وديك لا بات شعل خفيفه فريمون يجو خفاف بنان كلشي زعما ميم لو سكر يجي هذاك هو ماشي حلو زعما مليحه شابه بزاف. ولا غيسيوها تبعوا لي. هذه هي دونك ما تنسوش ديروا لي جيم لا فيديو اذا عجبتكم بيان سور وتابونوا معايا تانفيتو لي زامي تاعكم لا فامي ومرحبا بكم. وتابعوني على صفحتي على الفيسبوك والانستغرام وان شاء الله نلتقي في فيديو جديده من لي رياليزاسيون دو رويوم دو فوكون. هيا مع السلامه.